السلام عليكم ورحمة الله، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة معانا رز صيادية وسمك مقلي بالفيجيتار. اول حاجة هنبتدي معانا هنا الرز الصيادية. طبعا هنا زيت سخن. حطيت فيه بصلة، والبصلة احط عليها رشة سكر عشان تحمر بسرعة وتكرمل معانا كده، وبتدي برضو طعم حلو. رشة بسيطة مش كتير. وممكن تكتروا البصل عادي حسب كمية الرز اللي معاه اللي عندكم، هو بيحب البصل الكتير عامة. هنا حطيت المية، حطيت فيها كمون وكزبرة وملح وكركم، اللي هو بيخلي الاكل اصفر. مش عارفه الصراحه اسمه كركم ولا كاري، بس تقريبا كركم. وبعد ما تغلي كده معانا، هنا كان معايا الرز غسلاه ومصفياه كويس، هنزل بيه على الرز. واسيبه بقى يغلي غلوتين كده مع نفسه عادي، انت كانك بتسوي الرز العادي يعني. مفيش فيه اي افتكاسه خالص. هنا كنت بشوف العقد بتاعه، لو محتاج ميه ممكن ازوده بس وخلاص. والبهارات زي ما انا قلت لكم كده. بس طبعا بيحتاج تقليبه بسيطه عشان خاطر البصل بتاعي لما بيطلع على الوش لازم تقلبيه كده ايه كله في بعض عشان البصل يتوزع، وتسوي الوش بتاعه كويس، وبعد كده تغطي عليه وتسيبيه يردد عادي زيه زي الرز العادي بالظبط. كان معايا بقى هنا السمك. بغسل الحوض هنا عشان خاطر احطه على الحوض، وعشان انا هفتحه من ظهره. انا طبعا كنت مفرزاه معاكم. فرزته كده وعينته في الفريزر، وكنت حاطه له برده التتبيله بتاعته وكله، يعني كنت عيناه ان انا اطلعه على القلي على طول. بس الصراحه بقى ايه، حبيت ان انا افتحه من الظهر واخليه كده من العظم عشان يقرمش معايا اكتر، وبيبقى سهل في الاكل وكده، وبيبقى طعمه جميل خالص. هنا التتبيله بتاعتي نزلت بثلاث فصوص توم، بس طبعا انا كنت قسمهم نصين فهيبانوا كتير، انما مش بكتر توم ولا حاجه. وكمون وكزبره وملح، وهنا فلفل حار وفلفل مكبب، وهدقهم بقى وتحطهم عادي عندك في الكبه بتاعتك. هنا بقى الخليط اللي هو بتاع السمك. هنا فيجيتار ومعلقه دقيق ومعلقه نشا. طبعا كتر النشا شويه، الدقيق عشان خاطر ايه بيبقى طعمه هيغطي شويه على الفيجيتار. طبعا ولا تحطي ملح بقى ولا تحطي اي بهارات خالص، هو الفيجيتار اللي معاكي بيكون معاه كل البهارات بتاعته، ما تزوديش اي حاجه. طبعا الكميه هنا على قد السمكتين بتوعي، طبعا في كانش غير انا اتغدى انا والنونو بتاعي فما كترتش. انما انت عادي لو انت حابه تكتري الخليط بقى على حسب كميه السمك بتاعتك، او توزعي الخليط بكميه اقل. هنا عندي الخليط يعني سر السمك المقرمش يا جماعه، والله العظيم حتى لو تعملوه بدقيق بس لازم يكون نشف خالص من الميه. انتوا شايفين بجد السمك بتاعتي ناشفه خالص من الميه خالص، غسلتها بخل وليمون زي ما انا قلت لكم وفرستها، فهي نضيفه الحمد لله مش فيها اي زفاره خالص. ولازم اصفيها خالص من الميه. انا بشوف ناس بتنقع السمك في خل وليمون وتقول لك اصل كده بتشيل الزفاره، لا غلط خالص. انت لازم تغسليه وتشيليه مثلا في مصفى او كده لحد ما ينشف خالص وتنشفيه كويس، وبعد كده توزعي الخليط. هنا بقى ابتديت ان انا اوزع الخليط بتاعي على كل السمك. طبعا حاطه في طبق تاني عشان مش هينفع ان احنا نحط السمكه في قلب الخليط كله عشان هيبهدل معانا الدنيا، لا هتجيبي طبق خارجي كده وزعي عليه السمك. وزعي على السمك الخليط بتاعك كله. زي ما قلت لكم، والله السر في القرمشه ان يكون السمك بتاعك ناشف خالص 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 زي ما انتوا شايفين كده. وبرده الزيت يكون سخن، ما ينفعش الزيت يكون بارد، عشان لو حطيتي في زيت بارد اللي هينزل الخليط من على السمك وهتلاقيه كتل كده في قلب الزيت من تحت، ومش هيطلع معاكي مقرمش برضه. ودرجة الحرارة تكون متوسطة عشان لو هديتي هيشرب زيت ومش هيطلع مقرمش معاكي، ولو عليتي ممكن ما يستويش معاكي حلو ويتحرق عشان ياخد اللون الذهبي اللي انتوا شايفينه ده. والله العظيم يا جماعه، وانا كنت عملت معاكم الخليط اللي انا وريته لكم، هو اصلا مش محتاج خليط، يعني الفيجيتار مديله طعم ونكهه. طعم جميل قوي. وشايفين اللون بتاعه، يعني انا اللون ده كتمت الصوت بتاع الفيديو. ممكن والله العظيم بعد ما بخرجه كده القرمشه كانكم تاكلوا شيبسي حرفيا بجد. هنا كان اول سمكتين وتاني سمكتين برضو نفس القلي ونفس درجه الحراره بتاعه الزيت. بس واكله والله العظيم، يعني هو على ما الرز ردد معايا كده واستوي، كنت قليت السمك على الناحيه التانية. يعني مثلا خدت مني هقول 40 دقيقه، مش هاخد مش نص ساعه، مع ان هي فعلا نص ساعه بس. ودي كانت النتيجه النهائيه. ممكن بقى تعملي معاها طبق سلطه او طحينه شيبسي عادي، يعني اللي تحب تاكليه جنب السمك براحتك. بس وبعد ده كان فيديو النهارده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناه ولايك على الفيديو، وشكرا.